ناسامز قاتل الطائرات الروسية، من حماية البيت الأبيض إلى مواجهة طائرات القيصر بوتين. يوما بعد يوم يزداد وضع جيش بوتين حرجا على الجبهة الأوكرانية، وخابت توقعات روسيا في اجتياحها السريع لأوكرانيا وإعادتها إلى الحضن السوفيتي. لكن ما خسرته روسيا وما أدى إلى تباطؤ زحفها لم يكن بمجهود القوات الأوكرانية، ولا يخفى على أحد كم ونوع الأسلحة التي دعم بها الغرب زيلينسكي الذي يحارب بالنيابة عنهم لمواجهة الغزو الروسي على حدود الناتو. منظومة الدفاع الجوي ناسامز المسؤولة عن حماية البيت الأبيض ومبنى البنتاغون هي آخر هدايا أمريكا لأوكرانيا، واحدة من أشد وسائل الدفاع الجوي حراسة للأجواء، ومن سابع المستحيلات أن تفلت طائرة حربية من صواريخها. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو مزايا وقدرات منظومة الدفاع الجوي ناسامز وفرضية قلبها لموازين الصراع في أوكرانيا. التعريف بالمنظومة. منظومة ناسامز أو سام النرويجية هي منظومة دفاع جوي قصير المدى ذات نطاق تهديف كامل يصل إلى 360 درجة. تم تصميمها وتطويرها بشكل مشترك من قبل شركة راثيون الأمريكية وكونغسبرغ النرويجية للصناعات الدفاعية والفضائية. بشكل أساسي فإن ناسامز مخصصة لحماية المنشآت العسكرية أو المنشآت ذات الأهمية الحكومية كآبار النفط وحقول الغاز والموانئ والمطارات المدنية ومباني الدولة كقصور الرئاسة والوزارات ومبنى البرلمان. ويشكل وجودها في مكان ما قبة حديدية من المستحيل أن تخترقها طائرات العدو أو المسيرات وحتى الصواريخ البالستية أو المجنحة. القدرات والتسليح. كما أسلفنا فإن منظومة سام النرويجية تتمتع بزاوية استهداف تصل إلى 360 درجة وبمدى يصل إلى 50 كيلومتر، مما يعني أنها قادرة على خلق دائرة خطر بقطر يتراوح بين 50 و100 كيلومتر في شتى الاتجاهات، كما يمكنها الاشتباك أو بمعنى أصح يمكنها تتبع 72 هدفا في آن واحد وتسديد رشقات من صواريخ أرض-جو في ذات اللحظة. وعلى الرغم من صغر حجمها ومن أنها منظومة دفاع قصير، إلا أنها تتفوق على S-400 الروسية التي بإمكانها تعقب 32 هدفا في آن واحد، وعلى باتريوت الأمريكية التي بمقدورها تتبع 24 هدفا. تقنيا أخذ مصممو المنظومة مسألة التشويش على المنظومة بأهمية بالغة، فجهزوها بأنظمة تعيق التشويش والهجمات المضادة الإلكترونية ولا تتأثر بموجات الرادار السلبية، كما تم تزويدها بجهاز استشعار إلكتروبصري وجهاز استشعار يعمل بالأشعة تحت الحمراء وشبكة اتصالات وأداة تخطيط مهمة، وجميع هذه الأجهزة والأنظمة مدمجة وقائمة بذاتها دون أن يتدخل بها العنصر البشري. كما أن بعض النسخ من المنظومة ناسامز مزودة بأنظمة كشف وتحديد مصادر النيران كمرابض المدافع والراجمات المعادية أو منصات إطلاق الصواريخ الضخمة. في هذه الحالة يمكنها تقييم الخطر واتجاهه والتأهب لعملية الردع. أما التسليح، المنظومة بمقدورها استخدام أكثر من نوع من صواريخ أرض-جو، وتأتي بتسليح أساسي بصواريخ IAM 120 أمارم، وهو صاروخ أمريكي مضاد للأهداف الجوية يمكن استخدامه من قبل الطائرات الحربية والزوارق والمنظومات الأرضية، ويصل مداه إلى 25 كيلومترا في شتى الظروف الجوية. أما سرعته فتبلغ 4 ماخ، أي أنه أسرع من أسرع مقاتلة حربية روسية أو صواريخها البالستية. أما النسخ المخصصة فتستخدم صواريخا من طراز RIM 162 ESSM، وهو صاروخ مضاد للأهداف الجوية يبلغ مداه الأقصى 55 كيلومترا وينطلق بسرعة تبلغ 5 ماخ، ويستخدم تقنية التوجيه البصري بحسب الأوامر والمعطيات التي يتلقاها من المنظومة، أي لا يمكن أن يضرب سوى الهدف المحدد من قبل الرادار، ولا يتأثر بالتشويش الإلكتروني أو التشتيت باستخدام البالونات الحرارية. الرادار. تأتي منظومة سام النرويجية برادار من نوع MPQ 64 سنتينال ثلاثي الأبعاد،
بمعدل 30 عملية مسح جوي في كل دقيقة للعثور على المروحيات أو الطائرات ثابتة الجناح عالية السرعة أو الصواريخ الجوالة أو المركبات الجوية غير المأهولة. ويقوم رادار المراقبة هذا باكتشاف وتتبع التهديدات بمدى يصل إلى 80 كيلومترا، ويفوق عدة أضعاف المدى الخاص بالأسلحة القصيرة المدى، مما يوفر إنذارا مبكرا للطواقم الأرضية ويدعم أقصى مدى ومدة للاشتباك. المواصفات العامة. على الرغم من أن المنظومة محمولة أو مقطورة، إلا أنها لا تأتي مع عربة خاصة بها، ويمكن لأي عربة عسكرية أو سيارة رباعية الدفع جرها ونقلها، كما أن العديد من الجيوش المستخدمة لهذه المنظومة تقوم بتحميلها على شاحنات تقليدية. المنظومة تتألف من رادار واحد و3 منصات إطلاق، تتألف كل منصة من 6 فوهات، وبمقدورها تنفيذ جميع ذخائرها، أي 18 صاروخا في مدة لا تتجاوز 30 ثانية، بينما تحتاج المنظومة إلى 6 دقائق لإعادة التذخير. أما طاقم المنظومة فيتألف من 14 فرداً، قائد المنظومة و2 لمراقبة الرادار، و11 فرداً للتشغيل والتذخير وقيادة المركبات. تاريخ الخدمة. دخلت ناسامز الخدمة في مطلع عام 1998، وتعمل في خدمة جيوش كل من الولايات المتحدة والنرويج وفرنسا وتشيلي وفنلندا والنمسا وأستراليا والمجر وهولندا والسويد وبولندا وتركيا واليونان والإمارات العربية والمملكة السعودية والكويت وقطر وعمان. وقد شاركت في العديد من الحروب، بداية من أفغانستان والعراق ومالي وسوريا وصولا إلى أوكرانيا. ومن جملة الدعم الأوروبي والأمريكي الممنوح لأوكرانيا، يمكن القول بأن ناسامز هي أول سلاح ردع فتاك تحصل عليه الأخيرة، حتى أنه أثار استياء الرئيس الروسي فلاديمير بوتين لدرجة أنه رد بتأميم كافة الشركات من أصول أمريكية التي تعمل في روسيا لصالح الحكومة الروسية. ومطلع يوليو تموز من العام الجاري، أعلنت وزارة الدفاع الأوكرانية أن قواتها بدأت بتشغيل المنظومات الأربع التي تلقتها، ما يعني أنها غطت فعليا حزاما جويا بطول يصل إلى 200 كيلومتر. وبحسب الحاجة وطبيعة استخدام المنظومة، فقد تتلقى أوكرانيا مزيدا من الوحدات، ما يعني أن روسيا ستلجأ إلى تقليل استخدام سلاح الجو في عملياتها العسكرية، مما سينعكس سلبا على أمن قواعدها الحديثة في الأقاليم الأوكرانية التي احتلتها، ووقفا تاما للعمليات الهجومية إلى أن تتمكن من تدمير المنظومات التي حصلت عليها أوكرانيا. وأنت عزيزي المشاهد، ما تقييمك لمنظومة ناسامز؟ وبرأيك هل ستحدث تغييرا في خريطة السيطرة في أوكرانيا؟